السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم حلقة جديدة، وهنتكلم كالعادة عن الإعلام المضلل. صفقات الزمالك في يناير، الفلوس تمنع انتقال لاعب بيراميدز للزمالك، وأخيرا مدرب الزمالك يقترب من المصري البورسعيدي. بس كالعادة قبل ما نتكلم في أي حاجة ما تنساش تصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وكمان تدعمنا بلايك الفيديوهات وتشترك في القناة وتفعل جرس الإشعارات ليصلك كل جديد. يلا بينا نبدأ أخبار النهاردة. أول حاجة هنتكلم فيها الإعلام المضلل. إيه هو الإعلام المضلل؟ ما زال شوبير يستفز جمهور الزمالك. شوبير اللي بيشتغل في قناة أون سبورت المتزملكة حسب ما البعض بيسميها. أون سبورت المتزملكة يسخر برنامج تابع للدولة وتابع للجمهور المصري كله. هي قناة مش فئوية، مهاش قناة الأهلي، علشان هو يفضل يستفز جمهور الزمالك ويستفز إدارة الزمالك بإشاعات وكلام يقول لك فين سامسون مصاب، والزمالك إزاي إن هو ينهي التعاقد مع الوردي، ده إهدار مال عام، رغم إن الزمالك ما دفعش فلوس في صفقة الوردي، هي تعاقد صفقة انتقال حر، يعني الزمالك ما خسرش أي حاجة. كمان قال إبراهيم نضاي مصاب وكل صفقات الزمالك اللي جابها مصاب، وازاي ان الزمالك يتعاقد مع لعيبه، وازاي سامسون ما يشاركش وهو فيريرا غير مقتنع بيه. او ممكن سؤال للكابتن شوبير: ليه الاهلي لما تعاقد مع بادجي ولاعب الجونه اللي مشوه بعد 6 شهور، وتعاقد مع مصطفى ميسي لاعب سيراميكا اللي ما لعبش لحد الان وهيمشي في يناير، والاهلي لما تعاقد مع حسام حسن ب 40 مليون وما شاركش مع الاهلي في مباريات كتير وهيمشي في نهايه الموسم او في يناير على سبيل الاعاره او ايا كان، ليه الاعلامي اللي هي في قناه اون سبورت المتزملكه ما بيتكلمش عن مشاكل الاهلي مثلا، ما بيهاجمش اداره الاهلي ان هي ازاي تنهي تعاقدها مع بادجي او مع لاعب الجونه اللي الاهلي اشتراه ب 2.5 مليون دولار، او مع بيرسي تاو اللي الاهلي اشتراه ب 3 مليون دولار غير راتب اللاعب، وجه لعب الموسم اللي فات مع الاهلي كله اصابات، تقريبا ما شاركش مع الاهلي يمكن من 10 ل 15 مباراه، طبعا كلهم مش اساسي، مش بشكل اساسي، وكان مصاب طول الموسم. ليه ما طلعش اتكلم ان الاهلي تعاقد مع لاعب مصاب بمبلغ كبير جدا 3 مليون دولار؟ ليه شوبير ما طلعش هاجم اداره الاهلي وقال لهم ان انتوا ازاي تتعاقدوا مع لاعب مصاب زي بيرسي تاو ما شاركش مع الاهلي تقريبا في 25% من مبارياته؟ يعني بيرسي تاو ما شاركش مع الاهلي في 25% من مباراته طول الموسم، مصاب حتى الان، لسه راجع بقاله مباراه او مباراتين وشارك مع الاهلي. هل حد اتكلم؟ محدش اتكلم. ولكن اون سبورت المتزملكه اللي هم بيقولوا عليها ان هي متزملكه، شوبير مسخر برنامج كامل لحساب النادي الاهلي بيحل فيه مشاكل النادي الاهلي، بيهاجم اي نادي يطلع بيان ضد النادي الاهلي او ضد التحكيم، ولكن لما الاهلي يطلع بيان ضد التحكيم فشوبير ما ينتقدش الاهلي ان هو طلع بيان ضد التحكيم، زي ما انتقد الاسماعيلي وانتقد المحله وانتقد الانديه اللي طلعت بيانات ضد التحكيم. هنا شوبير مسخر برنامج كامل في قناة عامة ملك للشعب المصري كله وليس ملك للنادي الأهلي، بيتكلم فيه عن مشاكل النادي الأهلي وبيهاجم فيه وبيطلع إشاعات وأخبار عن الأندية الأخرى. هل حد تدخل؟ لا. طول ما الإعلامي شوبير بعيد عن الأهلي محدش يتدخل. نروح للإعلامي التاني محمد شبانة اللي هو بيشتغل في قناة هاني العتال اللي هو الزملكاوي اللي بيصرف عليها في السنة من 50 ل 60 مليون علشان يضرب إشاعات عن نادي الزمالك. بدأها ان فيريرا مش عاوز شيكابالا وما بيحبش شيكابالا. فيريرا بيأكد ان شيكابالا من افضل لاعبي الفريق وله دور كبير داخل الفريق، فما لقاش حد سمع كلامه ولا حد بيتفرج عليه، فقال لك ده فيريرا هدد ان الزمالك لو لعب كاس لوسيل فيريرا هيمشي ومش هيكمل مع الزمالك. فيريرا راح ولعب والزمالك لعب كاس لوسيل. حد حاسب محمد شبانة على الكلام المضروب اللي هو بيقوله او على الاشاعات اللي طلعها؟ او حتى ما بيحترمش المشاهد بتاعه، يعني اخبار مضروبه واخبار كذب واشاعات عن نادي الزمالك محدش بيصدق. يعني حد جه بعد كده قال له انت كذاب مثلا او كذبه؟ يعني هو بيضرب اخبار اصلا. دلوقتي طالع بيقول لك ان كهربا هيدفع نص الغرامه وهيلعب في يناير وهيدفع الغرامه في الحساب المحجوز عليه. بس حاجه بسيطه جدا، يعني انت هتفهم اكتر من الفيفا مثلا او اكتر من الخطابات الرسميه اللي جت لنادي الزمالك من الفيفا؟ او اصلا الغرامه موقعه من الفيفا، ما جابش سيره النادي البرتغالي او اي مشكله، قال كهربا بيتحمل قيمه الغرامه بالكامل. انت مش عاوز تفهم كده؟ ما تضحكش على الناس وما تضحكش على الجمهور عشان تعمل ريتش، ماشي؟ وبتقول ان كهربا هيسدد في الحساب اللي الزمالك محجوز عليه مش بمزاجه. اول حاجه عشان كهربا يسدد الغرامه، كهربا لازم يرسل خطاب للفيفا ان هو هيسدد الغرامه. الفيفا هيرد على نادي الزمالك او هيرسل خطاب لنادي الزمالك هيقول له ابعت لنا الحساب الخاص بيك
عشان كهربا يحول الغرامة، مش كهربا هيحول الغرامة بمزاجه على أي حساب. الفيفا هيسأل الزمالك الأول أنت عاوز الغرامة على أي حساب، ده بعد كهربا ما يرسل خطاب للفيفا إن هو خلاص هيسدد الغرامة. الموضوع مش عشوائي ماشي، ودوت مش إعلام للأسف. ده الإعلام الرياضي المصري اللي ما اتكلمش عن مشكلة إن إزاي مصر ما تصعدش لكأس العالم فيفا 2022، ومين اللي كان السبب فيها، وليه الكابتن حسام البدري ما لعبش ماتشات ودية عشان يرفع تصنيف منتخب مصر، وليه احمد مجاهد يختار مدرب على مزاجه، وليه حاجات كتير محدش اتكلم فيها. للاسف كالعاده الاعلام الرياضي في مصر مضلل ويفضل مضلل، وبيحاولوا ان هم يداروا على الحقيقه. شبانة حتى الان ما زال يضرب او يعمل اشاعات ضد نادي الزمالك، حد حاسبه محدش حاسبه. طب حتى المشاهد اللي بيتفرج عليه قال له انت كذاب مثلا، او الاخبار اللي انت بتقولها دي مش حقيقيه، محدش اتكلم. طالع عمال يضرب اخبار فيك، والناحيه التانيه شوبير مسخر برنامج كامل عشان يستفز جمهور الزمالك العظيم ويستفز اداره نادي الزمالك. هو ده للاسف الاعلام الرياضي المصري، مش يقدر يجيب سيره الاهلي وفي الاخر يقول لك الدوله المتزملكه، ويقول لك التحكيم المتزملك، ويقول لك اون سبورت المتزملك. تقريبا الحاجه اللي عندهم يعني عاوزين يجيبوها في غيرهم. صفقات الزمالك في يناير. ايه صفقات الزمالك في يناير؟ خلاص الزمالك هيبحث عن باك شمال خلاص رسميا بعد المستوى اللي بيأديه عبد الله جمعه. فيريرا طلب من اداره الزمالك التعاقد مع باك شمال في يناير. حتى الان الزمالك بيبحث عن باك شمال علشان ان هو يضمه في يناير، لان طبعا عارفين ان موضوع الباك الشمال ده في مصر اصلا نادر. يعني انت لو جيت بصيت على منتخب مصر هتلاقي باك شمال منتخب مصر هو احمد فتوح ومحمد حمدي لاعب بيراميدز. بيراميدز مستحيل يتخلى عن اللاعب بتاعه، فانت كالعاده هتدور في الانديه التانيه، فما فيش باك شمال مميز. حتى الاهلي ما عندوش غير علي معلول، يعني البديل بتاع علي معلول ضعيف جدا. فانت في ندره في المكان دوت. فالزمالك ما زال يبحث عن باك شمال لضمه في يناير لتعويض مثلا غياب فتوح سواء للاصابه لا قدر الله او للايقاف. فالزمالك محتاج ان هو يتعاقد مع باك شمال عشان ما نشوفش الحته بتاعت ان نيمار يشارك شمال او عمر جابر، لانها بتكون وحشه والزمالك ما بيعرفش يلعب وبيكون شكل الفريق وحش. بيبحث عن مدافع في يناير، هنتكلم في موضوع المدافع بعد شويه. عودة محتملة لمحمود شبانة اللي الزمالك أعاره لنادي سموحة. الزمالك ممكن بنسبة كبيرة يقطع الإعارة بتاعته ويرجع مرة أخرى لنادي الزمالك، طبعا بناء على طلب فيريرا. لو الزمالك ما رجعش محمود شبانة فالزمالك هيتعاقد مع مدافع في يناير لتعويض غياب الونش، وكمان لسوء مستوى دفاع الزمالك. حتى الآن مستوى دفاع الزمالك يعني في بعد غياب الونش، طبعا الونش يعني أفضل مدافع في مصر وأفريقيا، مأثر بنسبة كبيرة على دفاع الزمالك. وكمان محمد عبد الغني كان غايب الفترة اللي فاتت للإصابة في الزمالك، ما عندوش بديل قوي على الدكة. محمد عبد الغني هيشارك كمان في مركز الديفندر زي اللي كان بيشارك في الموسم اللي فات. وبنسبة كبيرة محمد عبد الغني هيشارك أمام بيراميدز إن شاء الله يوم الأحد في مركز نص الملعب في مركز الديفندر بجوار إمام عاشور أو إمام عاشور وعمرو السيسي. فالزمالك يبحث كمان عن مدافع. الزمالك هيتعاقد مع مهاجم افريقي قوي في يناير بعد رحيل الوردي. الزمالك عنده مكان ان هو يجيب محترف كمان، فالزمالك هيتوجه ان هو بنسبه كبيره ممكن يتعاقد مع مهاجم اجنبي لو سامسون ما رجعش خلال الفتره اللي خلال قبل يناير وقبل الصفقات قبل سوق الانتقالات. فالزمالك ممكن يجيب مهاجم اجنبي قوي يتعاقد معاه بجانب سيف الجزيري، او بنسبه كبيره ممكن الزمالك يضم جناح لو لقى فرصه. يعني الزمالك هيتعاقد مع لاعب افريقي او محترف في يناير. المراكز بنسبه كبيره يا اما جناح وبيلعب مهاجم، لو طبعا مضاي ما رجعش لانه مصاب بقاله فتره كبيره من بعد كاس لوسيل. كمان سامسون لو ما رجعش خلال الفتره اللي جايه وتالق مع نادي الزمالك، فالزمالك بنسبه كبيره ممكن يتعاقد مع المحترف في مركز المهاجم. ده بالنسبه لصفقات الزمالك في يناير. مش هتكون صفقات كتيره، في حدود صفقه او اتنين او تلاته. كمان الزمالك او الفلوس تمنع انتقال اسامه جلال مدافع بيراميدز الى نادي الزمالك. الزمالك كان اتكلم مع نادي بيراميدز ان هو يشتري منه عقد اسامه جلال اللي هو متبقي في موسمين. نادي بيراميدز طلب مبالغ فيه شويه 3 مليون دولار، وده رقم كبير جدا، يعني تقريبا حوالي 75 مليون جنيه. فالزمالك مستحيل يدفع الرقم دوت في مدافع محلي، ولكن اسامه جلال مدافع كبير، مدافع بتاع كوره، ولو انضم لنادي الزمالك هيكون اضافه كبيره جدا جدا لخط دفاع الزمالك. نتمنى ان هو ينضم، ولكن طبعا كالعاده بيراميدز مش بيفرط في اللعيبه بسهوله، وعشان تشتري منه لاعب فبيطلب مبالغ كبيره جدا. يعني اسامه جلال مدافع كبير كان قدامنا ايام اللجان كنا ممكن نخلصه ب7 8 مليون، ولكن طبعا ما عرفناش لان اللجان بتدمر الانديه وبتدمر نادي الزمالك.
فالزمالك حتى الآن بيدور على مدافع. كان عاوز أسامة جلال لأنه هيكون مدافع مصر اللي جاي. أسامة جلال لاعب كبير جدا في مركز الدفاع، الناس اللي بتتفرج على بيراميدز لاعب بيطلع بالكرة كويس جدا وهيكون إضافة لخط دفاع الزمالك. ولكن نادي الزمالك هيحاول إن هو يجيب مدافع تاني ليدعم خط الدفاع إن شاء الله في يناير. كمان مدرب الزمالك ينتقل أو يقترب من المصري البورسعيدي، طبعا بعد رحيل إيهاب جلال لسوء الأداء مع نادي المصري. المصري اقترب رسميا، يعني خلال 48 ساعة ممكن يعلن انضمام مدرب الزمالك السابق باتشيكو هينضم للمصري، وخلاص بنسبة كبيرة هيوقع العقود خلال الساعات اللي جاية وهينضم لنادي المصري البورسعيدي. كل التوفيق طبعا لنادي المصري البورسعيدي وكل التوفيق لمدرب الزمالك السابق. وبكده نكون وصلنا إلى نهاية فيديو النهاردة. ما تنساش تدعمنا بلايك الفيديو وتشترك في القناة وتفعل جرس الإشعارات. أشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.